السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب الكل بخير. الفيديو هذا همنا فيديو قصير، يعني بما انه هسه احنا فترة امتحانات نصف السنة، فمو كل الناس عندهم مجال يتابعون فيديوهات قصيرة. هو فقط حشو وتزيين كيكة اسفنجية بالمروار اللي سويتها بالفيديو السابق، وقلت لكم راح اسوي كيكة وابينكم طريقة استعماله. هنا الكيكة الاسفنجية من نريد نزينها ونحشيها يفضل ان نسويها قبل يوم او نتركها تبرد تماما ندخلها للثلاجة حتى لو ساعة ساعتين، تكون النتيجة ويانا أحسن. وثاني شي من نجي نحشيها لازم أول شي نسقيها بأي شراب، بأي سائل يعني متوفر عندنا، يا إما شيرة مي وشكر أو حليب أو عصير مال برتقال أو عصاير عادية طبيعية هاي اللي تنباع بالسوق. المهم إنه نسقيها، من تنسقي الكريمة تثبت عليها أحسن والطعم مالتها يصير أطيب، ما يصير طعم جاف كلش، فرق بينها وبين الكريمة. وهنا ممكن نحشيها بمكسرات، ممكن فواكه، أي فاكهة متوفرة عندكم، ممكن فواكه مجففة. أنا هنا خليت تفاح، انتو تخلون فراولة، كرز، كيوي، كل هاي الفواكه ممكن، لكن الفاكهة الوحيدة اللي أنصح أن تبتعدون عنها هي الموز. لأن أني قريت، وطبعا إن المسؤولية على الكاتب، يعني قرأت تقرير يقول بأنه الموز ويا البيض يكون مادة يعني تكون نوعا ما سامة، يفضل الابتعاد عنها، تفاعل الموز مع البيض. وبما أنه الكيكة الإسفنجية بيها بيض، فأني ما أنصح بالموز، وخاصة الموز من الفواكه اللي مجرد أن تتقشر يعني بسرعة تتأكسد ويتغير لونها، لازم تنكل بساعة الساعة، فما أنصح بالموز. وكل ما كانت الفواكه والمكسرات تخليها بالنص، يعني بنص الحشوة أحسن، تنطينا علو أكثر من الكريمة. الكريمة أنا استخدمت كريمة شانتي من دكتور أوتكر، هذه ماركة مشهورة تركية. ويفضل يعني طبعا كريمة الخفق تكون بعد أحسن النوعية مالتها، لكن الكريمات الشانتي اللي تستخدموها لو تخلوا لها كمية السائل المكتوب على الظرف حسب التعليمات أقل بنص كوب. مثلا إذا هو قايل لكم تخلون كوب، خلوا نص كوب، فتطلع عندكم الكريمة كلش متماسكة. هاي تفيد للحشوة وللتلبيسة أيضا الخارجية مالت الكيك. الكيكة مالتي أنا صراحة مو كلش كانت باردة، يعني ما واصلة للمستوى الزين، لذلك كنت أشيلها مرات تتشقق وياي، لأن ما انتظرت عليها. لأن باليوم اللي كنت أسوي بيه الكيكة كانت اللعبة مالت العراق، فكنت أسوي دا نتفرج يعني بنفس الوقت، فدا أنتظر. فقلت إن شاء الله إذا فاز العراق فهاي الكيكة راح أزينها واكتب عليها مبروك الفوز وهيجي يعني، حتى يعني نفرح كلتنا ويا الفوز، والحمد لله والشكر فاز. فكنت دا اسويها شويه على السريع. الكريمه هنا اني احاول طبعا من الجهات ان نساويها كل زين، واذا عندكم طبقه مثلا تكسرت وياكم او ما طلعت كلش مضبوطه، عادي ممكن تخلوها بالنص، ودائما وجه الكيكه تخلوه لي جوا ما تخلوه لي فوق، لان الجزء اللي يكون هذا مثل الاسفنجي المسامات هذا هو اللي يفضل ان يكون لي فوق حتى الكريمه تثبت عليه كل زين ويكون وجه مستوي أكثر. الجهة الخارجية من الكيكة، يا إما إذا صار بها مثل يعني الجزء الفوق مالها ممكن أن توخروه شوية هيك، تقشروه بتقشيرة خفيفة، أو تقلبوه تخلوه آخر شي لي جوا تخلوه حتى لا تتزحلق الكريمة من عليه. وطبعًا أنا مثل ما قُلت لكم هناك كنت دا أنتظر يعني شوية دا تلاحظون يمكن شوية دا أوخر، كنت دا أروح من هناك أباوع على المباراة، كان ابني فاتحها يعني من قنوات مشفرة، ويا التشجيعات ويا الهجمات، فشوية يعني أكو حالة ستريس يعني كنا عايشين من دا أسوي هاي الكيكة. وأول طبقة من تزينوها تجمع الفتات وتجمع كل شي وياكم، يعني مجرد هاي شلون لبخة بسيطة دا نسويها حتى يعني يقعد ويانا الشكل شوية المضبوط، بعدين ندخلها للثلاجة. ضروري أن تدخل الثلاجة مرتين، هاي أول مرة من تسوون شوية هيجي يعني تلبيسة خفيفة نخليها بالثلاجة، بعدين نطلعها نفرش عليها أي كريمة دا نسويها، بذاك الوقت راح تتساوى ويانا كل زين، يعني مو من أول مرة تتساوى ويانا، لأن أكيد صعب يعني نساويها رأسًا. هنا أحب أقول فد شي يعني ما له علاقة هو بتزيين الكيك، يعني فد حالة اجتماعية أني لاحظتها خصوصًا عندنا إحنا بالعراق، وأتصور ببعض الدول العربية همينة أو دول المنطقة هم يشاركونا بهذا التصرف يعني. هنا طبعًا دخّلتها للثلاجة، هاي ورا ما طلعتها هيجي بهذا الشكل أجي أساويها بسكينة أو بأي spatula متوفرة ويانا، أنا عندي هاي مال تزيين الكيك. كنت دا أقول بخصوص المباراة، يعني أني دا ألاحظ إحنا عندنا المبالغة بكل شي، المبالغة بالحب والمبالغة بالكره. مثلًا اللاعب اللي يخسر بمباراة، أشوف بالإنترنت تنهال عليهم يعني الحكي والشتائم، خلينا نقول مثلًا
بصور هواية حتى يوصلون لدرجة الأهل. ومن نجي نمدح واحد يعني نمدحه إلى درجة كلش هواية. أولا وآخرا اللاعب الموجود مو بس بلعبة كرة القدم، اللاعب والفنان وحتى القائد، يعني كل الناس هسه الموجودين هم بشر معرضين أن يخطئون وأن يصيبون. إحنا لا نضخم الأخطاء مالتهم نوصلهم إلى درجة التكفير، أو إلى درجة يعني ننصب لهم نعلقهم المشانق مثل ما يقولون، ولا إنه أي إنسان سوى منجز معين نوصله إلى درجة الألوهية، ماكو هيج شي. حتى أتصور أكو حديث للرسول صلى الله عليه وآله وسلم يقول: أحبب حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيضك يوما ما، وأبغض بغيضك هونا ما عسى أن يكون حبيبك هونا ما. يعني الشخص اللي أنا أجي أحبه ما أحبه لدرجة 100%، هاي 100% ماكو، هاي بس للأنبياء للأولياء لأهل البيت، هذول اللي كل تصرفاتهم وكل حركاتهم من الله سبحانه وتعالى مسددة، غير قابلة للخطأ. يعني أنا دا أحبهم ما إلى درجة بأن ما أنطيه مجال أنه يخطأ، أوصله لدرجة بمخيلتي بأن هذا شخص كامل. ماكو شخص كامل، ماكو لاعب كامل، ماكو فنان كامل، كل إنسان يخطأ ويصيب، أتقبله بالخطأ، يعني أغفر له الخطأ ماله وأبارك له على الشيء المنجز اللي سواه. بصراحة هذا الشيء يعني أنا مو كلش أحبه، وأتمنى أن مجتمعنا يغير نظرته، يغير من هذا التصرف ماله يعني، ويتوقع بأن هذا الشخص اللي قباله يعني هو إنسان يغفر له أخطائه ويفرح بالمنجزات اللي يسويها، لكن مثل ما قلت مو لدرجة إنه يوصله إلى درجة قدسية، إلى درجة بحيث ما يخلي أي إنسان يعارضه أو يحكي عليه. هذا الشيء أنا دائما أو نصحه بالنسبة إلي بالبيت، يعني الجهالي، وبالنسبة للأشخاص اللي أقدر أنصحهم موجودين حواليا. فحبيت أقوله همينة من خلال الفيديو، عسى أنه أحد يسمعني يعني يفكر بهذا الموضوع، ويفكر بأن هذا الموضوع موجود من زمان، ولذلك أكو حديث نبوي خاص اللي قلت لكم عليه. هذا الحديث يعني ليش الرسول صلى الله عليه وسلم قاله، يعني هذا الشيء كان موجود من قبل، من يحبون واحد يحبوه إلى درجة 100%، ومن يكره واحد يكرهه لدرجة 100%. لا، قد هذا الشخص اللي أنا أكرهه أو أنا ما أحبه يجي يوم من الأيام يكون يجمعنا عمل، يجمعنا مصلحة، يجمعنا موقف، أحس بأن هذا الشخص أكو بيه من جوانب إيجابية، مو كل جوانبه سلبية. والشخص اللي أحبه همينة مو كلش يعني أحبه إلى درجة أخليه بمنطقة بأن ما أتصور أنه يخطأ، فمن يخطأ أجي أنصدم بيه. فهو هذا، والحمد لله والشكر. طبعا مثل ما تعرفون المباراة انتهت ب2-1، فقلت هاي لازم أكتبها يعني. الكيكة كانت صغيرة، راح أكتب لكم مقاديرها، أنا مسوية الكيك الإسفنجي أكثر من مرة. بس لازم هاي الكيكة ضروري نستخدم بيها الخفاقة، وضروري أيضا نستخدم بيها المحسن مال الكيك، راح أكتب لكم مقاديرها بصندوق الوصف. وهنا صارت الكيكة مالتنا بهذا الشكل، والحمد لله فاز المنتخبنا. وإذا وصلتوا لهنا أتمنى من اللي مشترك بالقناة يسوي لنا اشتراك ويفعل خاصية الجرس حتى توصل الإشعارات بالفيديوهات الجديدة، ويخلي لنا لايك وتعليق حلو. أتمنى أن يكون هذا الفيديو كلامي وياكم كان كلام خفيف وعجبكم، وإلى أن أشوفكم بالفيديوهات الجاية أقول لكم باي باي ودمتم بألف خير.